اول حاجه خصني ندير، اول حاجه خصني نفكر فيها ولا غادي نديرها هو نخبط واحد الكتاب والستيلو، كنكتب فيه شنو هو الاوبجيكتيف ديالي وشحال ديال الوقت باش نوصل ليه. اذا مثلا بيغ دو بوا غادي نكتب في ورقه ديالي مثلا غادي نطيح واحد 20 كيلو ولا 10 كيلو بوندو واحد 6 موا. شنو خصني ندير وشنو خصني ناكل؟ مثلا غندير الريجيم حاول ما نفوتش فيه 1200 كالوري بور لي فام و 1600 كالوري بور لي زوم. نحاول نخدم شويه بروفيسيونيل، سونو غندير شويه الكارديو بزاف بلوس 45 مينوت، وحاول ندير لا فريكونس كاردياك ديالي الماكسيمال ما نفوتش 50%. اذا كنقبض 220 ما كنبغي نحسب لا فريكونس كاردياك الماكسيمال كنقبض 220 موالاج، سينو كتعطيني لا فريكونس كاردياك الماكسيمال. لا فريكونس كاردياك الماكسيمال كناخذ منها تقريبا 50% حتى 70% وحاول ما نفوتهاش، نبقى غادي في هذا الريتم هذا. بالنسبه للناس ديال المسكيلاسيون هما الناس ديال الديفينيسيون اللي كيبغيو يخدموا ديفينيسيون، ولا الناس اللي كيبغيو يخدموا فوليوم ولا لا ماس مسكولير، وكاين الناس اللي كيبغيو يخدموا لا فورس. الناس اللي كيبغيو يخدموا ديفينيسيون نحاول نخدمو شي بروفيسيونيل، كنحاول نقلب على لا شارج الماكسيمال ديالي. كيفاش خصني نلقى لا شارج الماكسيمال؟ كنحاول ننزل البوا حتى كنوصل ريبيتيسيون وحده. مثلا غادي نخدم الديفلوبي كلشي كنقبط لا باغ كندفع كنزيد لا شارج عاوتاني كندفع نزيد لا شارج عاوتاني حتى كنوصل ما يمكنش ليا نزيد ريبيتيسيون دوزيام. اذا كنسوفلي كنهبط لتحت عاوتاني ملي كندفع ما كنقدرش. هذا هي كتسمى لا شارج الماكسيمال. لا شارج الماكسيمال كنحاول ناخذ منها 50% حتى 90% وكنولي نخدم ديفينيسيون. لي ريبيتيسيون حاول تكون بين 15 حتى 20 ريبيتيسيون. لي سيري حاول يكونوا 3 سيريات حتى 5 ديال لي سيري، ولوطو ريكيبيراسيون يكون شويه قصير 30 سكوند. كندوزو دوزيام لوبجيكتيف هو بوغ الناس اللي عندهم الفوليوم كناخذوا كنديروا تيست ديال لا شارج الماكسيمال اللي هضرنا عليه في الاول، وكنحاولوا ناخذوا منه تقريبا من 60% حتى ل 80%. هذه كتسمى بروغرام ديال الناس اللي باغيين نديروا الفوليوم. حاولوا الريبيتيسيون ديالهم تكون تقريبا من 8 ريبيتيسيون حتى ل 12 ريبيتيسيون. لو تو ريكيبيراسيون يكون من دقيقه حتى 5 دقائق، وحاول لي سيري يكونوا من 3 سيري حتى 5 سيري. وحاول لو طون ديال ريكيبيراسيون ديال الميسكل ديالنا كيكون 48 ساعه حتى ل 7 ايام. مثلا نخدم الصدر ديالي لاندي يمكن نخدمو بوندو 48 ساعه خصو يرتاح باش عاوتاني باش نستافد من هذيك التمارين هذه، ولكن خليه 7 ايام مثلا كنخدمو 2 حتى ل2. ابري كيبقى عندنا لا فورس كناخذ تقريبا لا شارج الماكسيمال ديالي كناخذو 80% حتى ل 100%. اذا الريبيتيسيون ديالو كيكون تقريبا من 3 ريبيتيسيون حتى ريبيتيسيون واحد، علاش 100% ديال لا شارج ماكسيمال هي عنده فيها ريبيتيسيون وحده. لو طون ديال ريكيبيراسيون تقريبا كتكون من دقيقه حتى ل 5 دقائق. وحاول لو طون ريكيبيراسيون ديال الميسكل ديالو كيكون من 48 حتى لساعه. وحاول ما تنساش ان الاوبجيكتيف ديالي ما يمكنش نوصلو في شهر ولا شهرين. اوبجيكتيف ديالي خصو يكون حياتي كامله، اوبجيكتيف ديالي خصني نكون حياتي كامله كنديرو. وحاول ديما نقيد مثلا بوغ ديفينيسيون في الشهر الاول خدمت 50% عطاتني تقريبا واحد 40 كيلو في ديفلوبي كلشي. كون على يقين ان في الموا الثاني غيكون تزاد لا شارج ماكسيمال، اذا 50% ديالك ما بقاتش 40 كيلو ولا تقريبا دابا 50 كيلو. سي بون كل ما زدنا كل ما كنولي كتزاد لا شارج الماكسيمال ديالي. وما تنساش عندنا 5 ثواني باش نقرر ندير سبور، باش تكون في علمكم 5 ثواني باش نقرر. في 5 ثواني اللي جاتني لونفي باش ندير سبور نوض نلبس البرديله ونمشي ندير سبور، سينو العقل ديالي كيولي يخلق لي اعذار باش ما يمكنش ندير سبور. وحاول ما تعولش على صحابك، سينو يقدر صاحبك حتى هو يقدر يعكزك يقول لك ندير معاك مع 3 باش نمشيو نديرو سبور ولا نجريو، وابخي كيخليك وانت كتعكز وكتمشي تنعس. حاول ديما داز السبرديله ديالك، قررتي باش دير سبور خرج دير سبور. وتابعونا في الحلقه الجايه.